في هذا المقطع غنشاهد واحد المقاطع تم تصويرها بواضح النهار ديال خطف الاطفال. كما كتشاهدوا جوج الاطفال واقفين قدام هذا المحل او بيت. الدريه فتحت الباب، هادو راه عصابه. كما كتشوفوا ها هي السيدة اللي لابسه الشورت زرق هزات هاد الطفل، متكونين من 4، مشاو يجيبوا الدريه. لا حول ولا قوة الا بالله، الناس ما تيخافوش الله. بعد ما خرجوا البنت حتى هي شوف كتغوت مسكينه مبغاش تخرج. ودابا غندوزو للمقطع الثاني اللي منتشر حاليا. شوفوا معايا هادو جوج الاخوة كانوا كيتمشاو ما عليهم ما بيهم، حتى وقف هاد الطوموبيل وغادي ينزل منها هاد الشخص، هاد الحيوان. شوفوا مسكين داه بزز عليه جرو، شوف خو متمسك به. اخ ديالو ما بغاش يطلقو. شوف هنا هاد الشخص اللي داير كمامه، هاد الشفار غادي يغلب على داك الدري الصغير مسكين وغادي يديه، خوه حاول ولكن ما قدرش. هنا غنشوف واحد البنت كتلعب وغادي توقف واحد السيارة وغادي يدخلوا فيها، محاولة ديال السرقة لكن ما نجحاتش ليهم. كانوا محاولين على انهم يسرقوها لكن ما نجحاتش. هنا هاد البنت غادي تهرب مسكينه، حسات بالخطر وحاولت تهرب. المحاولة ما نجحات لي، محفظها الله. في هذا المقطع عاوتاني غادي نشوف واحد البنت صغيرة كانت كدور في هذا المول، وكنشوفوا هذا الشخص هذا اللي جا عندها، هو غادي يخطفها كما كتشوفوا. هذا الشخص تم القبض عليه، وهذا الفيديو مصور في المكسيك كما كتشوفوا. هاد التسجيل من داخل المول، الشرطة المكسيكيه بعد ما قبضوا عليه هو هذا الشخص. ودابا غندوزو لواحد المقطع اخر. كما كتشاهدوا هاد الدري الصغير كيلعب بالدراجة الهوائية ديالو، كتوقف هاد الطوموبيل وغادي يخطفو كما كتشوفوا. هنا الام ديالو مسكينه جات كتجري ولكن ما قدرات دير والو. في هذا المقطع عاوتاني غنشاهد واحد السيدة لابسه الخمار، الابن ديالها كان كيلعب وجات هاد السيارة وخطفوه من ايدها مسكينه. شوفوا هنا هاد المراة بقات متمسكة بالطوموبيل، وشوفوا الطيحه مسكينه اللي طاحت، صافي داو ليها الدري مسكينه. هنا راه كتغوت وكتشد في راسها مسكينه، الله يصبرها. اخوان ردوا لبالكم الصراحة، هاد الايام هاد السرقة منتشرة في العالم كله. شو مسكينه السيدة مصدومة. هنا الناس غادي يتجمعوا ولكن ما غادي يديروا حتى حاجة. هاد السيدة مسكينه كتبان في حاله انهيار بسبب هادشي اللي وقع عليها مسكينه، وحتى الناس ما لقاو ما يديروا لان ما عندهم كيفاش يتبعوا هذيك السيارة. وفي هذا المقطع انتشر بزاف حاليا ديال هاد الشخص اللي غادي يقوم بالخطف ديال هاد الدري الصغير. كما كتشاهدوا غادي يخشي تحت هاد البانيو مسكين. شوفوا معايا شنو غادي، لا حول ولا قوة الا بالله. والاخ ديالو مسكين راه كان جالس بقى كيشوف. هنا راه كيحاول يبين على انه ما طاري والو. غادي يدي الاخ ديالو حتى هو مسكين. لا حول ولا قوة الا بالله. البنت الصغيرة راه هربات. انا غيديماري الموتور وغادي يمشي بحال ما وقع والو، مبغاش يديماري لي الموتور.